يمكن الحلو زعلان. ها حبايبي. ام كريم، هي ام كريم، عندك 4 مكاتيب من الخارج. 4؟ ام كريم. ابو غزالي، لك اهلين اهلين اهلين. 4 مكاتيب من الخارج. 4 مكاتيب؟ يلا الى اللقاء. من الخارج. اهلين جارتنا فوزية. حبايبي حبيبتي جارتي الهنية. كريم. هلا هلا هلا. اهلين، مكاتيب من الخارج، من القرايب. اللي عندك قرايب بالخارج يا ام كريم؟ الا من باريس، واحد من دبي، واحد من السعودية. عقبال عندك يا فوزية. يا حبيبتي، ليش لا، الله يطعم كل مشتهي. الا حبيبتي. يا من العلم مقطوعة من شجرة. يعطيك العافية فوزية، مش ملوخية. الله معك. الله يطعمك ويعطيك من عند من الخارج. قطيعة على بختي. وشوي لحنية. تيتا فوزية. ايه تيتا فوزية. إيه يا ميت، اهلا وسهلا بابو غزالي. اهلا. اهلا وسهلا بالحامل والمحمول. اهلين فيك. اهلين فيك. هدول لإلي؟ ايه هو الحقيقة هدول 7 مكاتيب. إلي؟ إيه لا، لأم كريم من الخارج، قالت لي انه هي اليوم مش بالبيت، اعطيك اياهم بايدك. مش تنسي ها. ليش 7 من الخارج هدول. 7 من الخارج. ولا يهمك. يلا الى اللقاء. اختك يا فوزية، 7 من الخارج، لبنان، سوريا، دبي، السعودية. يا ويلي يا ويلي. هاي من كندا. يا ويلي يا ويلي، ومن أمريكا. شوي من ألمانيا. يا ويلي عليك يا فوزية، اللي ملوش شمس لا يشقى ولا يتعب. أخ بس عبختك يا فوزية. أبو غزالي، هي أبو غزالي. أيوة يا تيتا فوزية. عوافي. الله يعافيك. وطي صوتك. حبايبي. بدي منك طلب. تكرم عينك. هو راح أكرمك باللي بتطلبه. ايه تكرم عينك. اسمع وركز معاي منيح منيح منيح. معك معك أنا. شايف هدول المكاتيب؟ شايف المال. بتروح بتوقف عند أم كريم. بتنادي علي من هناك وبتقول لي يا تيتا فوزية واصلك مكاتيب من برية البلاد. شو فهمنا يا ابو غزالي؟ فهمنا، بس يعني يعني قديش رح تكرميني بالضبط؟ غير اعطيك 3000. 3000؟ بس بيناتنا بضل. بس يعني بدي اقول لك شيء. نعم. ام كريم بتدفع اكثر. اكثر. مش فاهمه. هي بتدفع لي اكثر عشان اجيب لها هدول المكاتيب اللي هن هدول مش مكاتيب، هدول فاضيات اصلا، فيش، بس عشان يعني تسمعك. ام كريم بتدفع لك؟ هدول فيش مكاتيب، هدول فاضيين. مكاتيب فاضية؟ يا حلو يا ام كريم، ام كريم يا حبيبتي، يا ام كريم يا جارتي الهنية، وينك يا ام كريم؟ جارة هنية. أول مرة في السويد بنحب ندعيكم على عرض فوزي موزي وتوتي مع المندرينة والبطيخة اللي رح يصير بتاريخ 3/11 في مدينة هلسنبوري الساعة 5 بعد الظهر. عشان تحصلوا على التذاكر أمامكم كل التفاصيل للحصول على التذاكر، وإحنا بانتظاركم. إلى اللقاء. مرة واحدة وخلاص. راح نعمل حفلة. بتحبونا؟ بتحبوا تضلكم تشوفونا؟ تنسوش تكبسوا على subscribe. مرة واحدة وخلاص.